Salam alaikum, bonjour tout le monde. Euh, donc on fait suivre par rapport la correction les examens de fiscalité. Cette fois-là, on va voir la correction de l'examen pardon, de fiscalité de l'année 2018. Vous voyez très bien que la fiscalité ici, on a 20 points. Donc, et c'est facile de la gagner. Donc, نقراو. La société Java, je une SA au capital de 1 500 000, partiellement libéré. عقلوا على هاد l'information, il est partiellement libéré. يعني capital ماشي كله حاطينه غير une partie منه. Au titre de l'exercice 2017, il vous remet les informations suivantes. Très bien. Qui attend comme un résultat avant impôt, qui attend quelques produits. Après, il vous donne quelques charges. La question, c'est présenter le tableau de détermination de résultat fiscal au titre de l'exercice 2017. Après, كيطلبوا منك تحسب l'IS والcotisation minimale. Après, كديتيرميني شكون اللي كبر في هادو. وابخي كدوز لا ريغولاريزاسيون. Ça veut dire كتخلص داكشي اللي بقى لك par rapport les 50 اللي ديجا دفعتيهم. دونك نبقاو اول question هي détermination du résultat fiscal. Pour هاد la question هذا, il faut tracer un tableau بهاد la forme. كون عندنا هنايا les éléments. هنا كيكون عندنا R les réintégrations وهنا كيكون عندنا les déductions. أول حاجة كنحطو résultat avant impôt كنحطوها في les réintégrations هنا. Ça marche. Donc ملي غنبداو ندويو على les charges غنبداو ندويو على les réintégrations. ملي غنبداو ندويو على les produits غنبداو ندويو على les déductions. Le terme réintégration باش نفكركم كيعني لينا على أن واحد لا charge n'est pas acceptable fiscalement. شنو خصنا نديرو لها؟ خصنا نحيدوها منقبولهاش. دونك باش نحيدوها كنحطوها في ديك لا كاز ولا ديك لا كولون اللي سميتها لا ريانتيغراسيون. لا ميم شوز بالنسبه لي برودوي. ملي غنلقاو واحد البرودوي كي ني با اكسبتابل الدوله كتقول لك هذا ما خصوش يكون في لي برودوي ما قابلوش لك واخا انت كونطابلومون دوسي ولكن فيسكالمون ما كتقبلوش لك. دون سو كا غادي نحطوه في لا كولون ديال دي اللي هي ديدكسيون. تري بيان. دونك نبداو l'opération الاولى اللي عندنا. pour les produits on a un chiffre d'affaires local 4 300 000. هذا c'est un chiffre d'affaires. C'est un produit imposable puisque ça concerne l'activité de la société. وهنايا ركزوا مزيان على les commentaires. يعني خاصك تزيد واحد لا كولون سميها les commentaires باش كتشرح لهم pourquoi هذا il est imposable ou il n'est pas imposable. Donc في هذا لو كا قلنا هذا il est imposable. Pour les produits accessoires, c'est un accessoire du chiffre d'affaires. Donc c'est une activité accessoire. Donc ça rentre dans l'activité de l'entreprise. Donc c'est un produit imposable. Les dividendes reçus 42 300. هاد dividendes هما الأرباح اللي كتشكل من الشركة عن طريق أنها شارية أسهم في شركة أخرى. هاد dividendes راهم ne sont pas imposables. علاش؟ باسكو ديجا هما دخلوا في لي برودوي ديال لا سوسيتي اخرى وديجا تامبوزاو عند لا سوسيتي ميمكنش يتامبوزاو عندي انايا دوبلومون. دونك لا ريبونس هنايا كنقولوا هذا سي با ان برودوي امبوزابل. دونك عندنا اباتمون ديال 100%. اباتمون دو 100%. دونك خصنا ندوزو في لي ديدكسيون نوريه ليكم. فوالا. دونك لي ديدكسيون وهذا 42 300. نحطو لي ديفيدون reçus. Après, عندنا les intérêts bruts sur compte à terme. أنا عندي واحد سي با حل واحد الكونت au niveau ديال بي ام سي ولا سي با كيوصلوني دي زانتيري سو سون دي برودوي. داك لي بنك عندهم واحد لوبليغاسيون هي انهم كيقطعوا لينا لامبو على داك لي برودوي. صافي دير ملي كيعطيوني انا كيعطيوني داكشي نت يعني ديجا قاطعين هما لامبو. في هاد لو كا حاطين لينا هما لي زانتيري بروت. صافي دير انا خديتو ما مقطع ليا حتى شي حاجه. يعني لا فالور اللي هنايا راه ما مقطوعش فيها ولكن هي غيالمون راه لا بونك كتقطع لك. صافي دير راه ديجا قطعات لك 20%. مي نتايا شنو خصك دير؟ هاد لي زانتيري بروت سون امبوزابل داخلين لا برودكسيون. ولكن عقلو غادي نعاودو نرجعو ندويو عليهم في منين نبغيو نخلصوا لياس. غنقول لكم واحد الاشاره مهمه تما وردوا البال معها مره اخرى. Donc, le point, après, on a le produit de cession d'un camion totalement amorti. Les produits de cession, c'est un produit financier. Pardon, c'est un produit non courant parce que j'ai cédé un matériel et me coûte معول أنني نبيعه.
C'est un produit imposable, donc rien à signaler. Après, on a les charges. Les charges, tout d'abord, on a les achats comptabilisés de marchandises en TTC. Il faut savoir une chose, que les achats doivent être comptabilisés en hors taxe. C'est pas TTC, sauf quelques charges, les l'émission, les réceptions, les déplacements, qui doivent TTC. Mais hors que هادو الاخرين كلشي كيدوزو hors taxe, وهذه لا بارتي ديال TVA اللي غادي ندويو عليها ان شاء الله في d'autres examens بارتي ديال لا TVA. دونك هنايا شنو خصني ندير في هاد لا تي تي سي؟ بيسكو عندي هاد لا فالور 30000 خصني نرجعها اور تاكس، غنقسمها على 1.2 باش ترجع عندي اور تاكس، وغنضربها في 20% باش يعطيني لا باغ ديال تيفيا، وهذيك لا باغ ديال تيفيا هو اللي خصني نحيدو، ما كانش خصو يدخل في لي شارج، كان خصو يدخل في لو كون ديال تيفيا 34 55 جوج. ابخي عندي لي كوميسيون payées à divers prestataires en espèces. La société elle a payé des commissions. واحد لا سوسيتي اللي خدمات معاهم، جو سي با شي واحد توسط لهم شي حاجه ولا جو سي با عطاو دي كوميسيون ديالو. هاد لي كوميسيون سو سون دي شارج نورمال ديدكتيبل، ما فيهم حتى شي مشكل. مي لو بروبليم اللي عندنا هنا سي كو لا سوسيتي ا payé en espèces، بيسكو هي خلصت ليسبيس. الدوله بوغ اورغانيزي هادشي ديال ليسبيس الا في واحد لا ليميت، قالت لك ما خصكش ديباسي لي واحد ليميت اون اسبيس. شنو هو هذيك لا ليميت؟ نورمالمون حسب داك العام كان 2000 كان 10000 مي سيت اني راه ولا عندنا 5000، دونك لو بلافون هو 5000 درهم. صافي دير الا كان لو بلافون 5000 درهم شنو خصني ندير؟ ناخذ 28000 درهم نقسم منها 5000 درهم، داك الفرق اللي غيبقى عندي ديال 23000 درهم كله خصني نحيدو من لي شارج، كله غادي نضيع فيه. لاحظتوا هنايا الدوله باش تحارب هادشي ديال لاسبيس قالت لك الا ديباسي شي 5000 درهم داكشي كامل اللي زايد غنحيدو لك من لي شارج، ما نقبلوش لك. اوتوماتيكمون ولا تحيد لك من لي شارج صافي دير على ان الريزولتا ديالك غادي تطلع وغادي تخلص لامبو كثر. ابخي عندنا لي كادو بوبليسيتير. لي كادو وانت عطيتي كادو لي سوسيتي، هاد لي كادو ils sont déductibles، ولكن فيهم واحد الشرط، كتقول لك الدوله ما خصكش تفوت 100 درهم للبياسه لونيتي 100 درهم. وهاد الكادو اللي غتعطيه خص يكون فيه اما اللوغو اما لا مارك ديال لا سوسيتي اما دونك اما يكون فيه لوغو ولا لا مارك ديال لا سوسيتي وما يديباسيش 100 درهم. هنا لاحظتوا راه مديباسي 100 درهم باسكو عندنا 125 درهم، دونك هادشي كامل غادي تغيانتيكا، ما كاين لا بلافون لا والو. كتقول لك فتيها كلشي غدير فيه، ماشي غتاخد اوتور ديال 100 درهم، نو كدير في كلشي. ابخي عندنا هنا لي دون اوكترويي aux associations d'utilité publique، هما هادو جمعيات معترف بهم من طرف الدوله، هادو كاملين كياخدو عندهم الحق انهم ياخدو اعانات، ولا سوسيتي بيسكو عطاتهم هاد الاعانات يعني راه لا شارج مقبوله. الدوله كتقول لها ما حد انني معترفه بديك لاسوسياسيون غير عطيها ودخلي في لي شارج وقابل لك انا لي شارج، دونك غيان سينيالي هنايا. غير هنايا اونتر بارونتيز الا قالوا لي اوزوفر سوسيال خدمات اجتماعيه، شي شركه عندها الخدمات الاجتماعيه ديالها، باغ اكزومبل لو وين عندهم واحد الكلوب ديالهم كيخلصوا كل مره كيعطيو دي دون يعني اعانات باش ديك الكلوب كيتحرك. هذاك لي دون عندهم واحد لا هوتور ديال 2 بور 1000 من شيفر دافير تي تي سي، والشيفر دافير كيكون عاطينو لك قبل في لي دوني، دونك انت كتاخد 2 في الالف كتضربها في داك الشيفر دافير، الا بان لك ان المونطو اللي دايرينو في لي شارج كبر من هذاك كتحيد داك الفرق. تري بيان. اما الا كنتي عاطي دون واحد الاسوسياسيون في جو سي با ماشي اسوسياسيون، واحد كلوب كاين في الحي ديالكم دي كارتيي ولا اكسيتيرا، هذاك راه ما كيتقبلش كوم شارج. هذاك الدوله كتقول لك سي ليبراليتي. سي ليبراليتي شنو هي ليبراليتي؟ هي واحد الحاجه عطيتيها ما عندهاش علاقه بك بالاكتيفيتي ديالك، شغلك هذاك. هنا ما قلناش كعطي داك الكلوب. دونك هاد لو بوين عقلوا عليها. Après عندنا les primes d'assurance vie contractées au profit de la société sur la tête de son dirigeant. Elle est décédée en mai 2017. L'indemnité reçue est de 450 000 non comptabilisée. Le total des primes payés jusqu'à fin هو 120 000. هنا ردوا معايا البال واحد المسألة اللي هي مهمة. إلا كانت البريم داسيرونس اللي خديناها هي شحال؟ هي 450 000.
صافي دير واحد السيد درنا ليه لاسيرونس ديالنا خدام معنا درنا لاسيرونس وقلنا حنا اللي غنستافدو منها حنا الا ضعنا في داك السيد مثلا ريسبونسابل راه ضعنا فيه خصنا باش نلقى واحد اخر راه غيدير لينا شي فرد افير باش نلقى واحد اخر يخدم بلاصتو ويدير نفس الخدمه ديالو يعني غنضيعو كان اسيوري ريوسنا هنا الدوله كتقول لك الا كنتي غتاسيوري راسك غتاسيوري لا سوسيتي يعني او بروفي دو لا سوسيتي ما كتحسبهاش لك كوم شارج كتقول لك لا ما مقبولاش كوم شارج كتقول لك ولكن الا كانت او بروفي دو دو ديريجون مثلا يعني السيد هو اللي غيستافد منها ماشي انت اللي غتستافد منها انت لا سوسيتي ماشي انت غيستافد منها هذاك لو ديريجون هاد لو ديريجون في هاد لو كا كتقول لك هذه مقبوله بحال كتقول لك انت سي ان كومبليمون دو سالير كتعاون داك السيد وكتكمل به تكمل ليه السالير ديالو اما الا كنتي غتستافد منها انت كتقول لك لا هنا بحال كتبلاصي انت الفلوس الا كنتي كتبلاصي ممنوع عليك تدخلهم كوم شارج. J'espère que le point est clair. اللي تعقلوا عليه الا كانت او بروفي دو لا سوسيتي مقبولاش كوم شارج الا كانت او بروفي دو ديريجون مقبوله كوم شارج. دابا هنايا واحد لو بوين اخرى غادي نزيدها لكم حنا ما عندناش دابا غير شارج هنا قالك لا سوسيتي وصلتها واحد لي زانديمنيتي صافي دير هاد السيد مات الله يرحمه هيا elle est décédée en mai 2017 ولا سوسيتي خدات عليه واحد لانديمنيتي دابا ديك لانديمنيتي بالنسبه لها سي ان برودوي وهذاك لو برودوي الي امبوزابل الدوله كتقول لك خصك تامبوزي انت غتقول لها وكيفاش غادي نامبوزي ونهار كنت كنحط انا في لي شارج قلتي لي لا لي شارج ما مقبولينش كيفاش لي برودوي دابا غادي تامبوزيني عليه ولا شارج ما استافدتش منهم كتقول لك دخل هذا في لي برودوي وداك لي شارج اللي كنتي كتخلصهم عليه جمعهم من نهار بديتي كتخلصهم حتى النهار مات وقول لي شحال خلصتي وتا هي دخلها في لي شارج دونك هما شنو داروا هذا هو البرودوي اللي خدا هاد لي شارج اللي كانوا كيخلصوا عليه دونك شنو خصنا نديرو هادي نزيدوها في لي شارج وهادي نزيدوها في لي برودوي دونك هنايا غادي نوريكم لا ريبونس الا كنا غادي نزيدو شي حاجه في لي برودوي فين خصنا نزيدوها في لي ريانتيغراسيون ردوا معايا البال خصنا نزيدوها في لي ريانتيغراسيون الوغ كو كنا بغينا نزيدو شي حاجه في لي شارج يعني ما كانتش داخله وغندخلوها خصنا نزيدوها في لي ديدكسيون وهنا باردون خصكم ديروا 130000 واخا عندك هنا 120000 مي راه هما زايدين واحد 10000 عاطينها لينا في لي دوني خصنا ناخدوها اون كونسيديراسيون فوالا هذا 10000 نزيدو على 120000 وغنحطو في لي شارج كاملين 130000 ça marche. Après, achat de deux ordinateurs payés par chèque. Les ordinateurs, c'est une immobilisation, classe 2. Ça n'a rien à voir avec les charges, donc à réintégrer. Les taxes professionnelles, c'est un impôt et taxe d'Areva على المحل. فهذيك هي la patente. En fait, les impôts et taxes sont déductibles, sauf l'IS. Donc, ils sont déductibles. Les acomptes provisionnels de l'IS, qui me dit comme d'abord. Les acomptes انت كتبدا تخلص لياس قبل من الوقت فلياس سي ان امبو نون ديدكتيبل لي بروفيزيون بور ليتيج جوديسيير السيد عندك معاه مشاكل مثلا بيرسونيل خدام عندك جريتي عليه درتي معاه واحد فهمتيني يعني متابعه قضائيه فانت كتقول شحال تقريبا نقدر نخلص ليه لي بروفيزيون فهاد لي بروفيزيون راهم مقبولين بما انهم دايزين عن طريق المحكمه فراهم مقبولين هنا بروفيزيون بور ريسك ديفير لي ريسك ديفير شنو هما انا راه واقيلا شاك انني نقدر نخلص قد وقد الفلوس واقيلا انا هاد لو ريسك ما محددتش بالضبط شنو هو ماشي بحال هذا ليتيج هذا سي اون شارج عارفه شنو هي هنا راه ديفير ما معروفش الدوله كتقول لك الا كنتي في الشك تبقى دير ليا ديفير وكذا ما مقبولاش كتقول لك خاص لا بروفيزيون تكون دوا تاتر كيقولوا في النوت سيركولير سي كو la provision doit être nettement individualisée et nettement précis. Ça veut dire que تكون محددة بواحد الشكل دقيق. Donc هاد البروفيزيون شنو خصنا نديرو لها؟ réintégrer. Les intérêts de compte courant crédités. هنايا الكونت كورون ردوا معايا البال. كونت كورون السيد مانيش يسلفو لا سوسيتي إلا سلفوها بغاو ياخدو دي زانتيري داك لي زانتيري مقبولين كوم دي شارج مزيان الله يسهل عليهم ولكن المشكل فين كاين هو كتقول لك الدوله
الا بغيتي تعطيهم لي زانتير وتدخلو في لي شارج غنعطيك واحد الشروط اللي انك خصك تحترمها. شنو هي هاد الشروط؟ اول شرط كتقولك على ان راس المال الكابيتال خصو يكون توتالمون ليبيري. هنا لاحظتوا على ان الكابيتال كيف ما قلت لكم عقلوا قبيله الي بارسيالمون ليبيري، صافي غير اون بارتي لي ليبيري. دونك اول شرط انت كاع ما طبقتيه يعني هاد لا شارج كامله ما غتستافدش منها وكلها خصك تغير انتيغرال. نفكركم بالشروط الاخرى. الشروط الاخرى واخا ما كايناش عندنا هنا، هي انه خاصك ما تفوتش لوطو ديال اللي دايرها لك الدوله اللي كتسمى لوطو ريغلومونتير 9%. صافي دير الا عطيتيهم 14% كتاخد هادي كتضربها في 14% وكتنقص منها هادي 9%. صافي كتاخد ديك لا ديفيرونس وكتغير انتيغري، كتقول انا راه عندي الحق غير في 9%، خصني نحيد ديك الزياده ديال ما بين 14 و 9%. تري بيان. ابخي شنو عندنا واخا بقى لي واحد الشرط ما قلتوش، وعلى ان هاد المونطون ديال كونت كورون اللي سلفوه لك ما خصوش يديباسي الكابيتال. شحال عندنا هنا 1 مليون، اجي نشوفو هنا شحال عندنا 1 مليون 500 ماشي مشكل باقي ما مديباسي الكابيتال. كون كان مديباسي خصنا ناخدوها ا هوتور دو كابيتال. مثلا لا كان عندي الكابيتال هو 1 مليون 500 وهنا عندي 2 مليون، غناخد غير 1 مليون 500 ونضربها في 9% هي اللي عندي منها الحق. صامارش ناخد 1 مليون 500 ونضربها في 9% هي اللي عندي فيها الحق. صافي دي غناخد ديك لا شارج اللي دايرين ونقص منها هذيك 1 مليون فوا 9% اللي زيد راه غادي نحيدو. لي زاموند فيسكال انا خلصت واحد الغرامه هادو سو سون دي بيناليتي دي زاموند يعني سو سون دي شارج نو كون دول كتقول لك اش داك تخالف القانون ديال الطريق، فبالتالي ماشي ما كتعتبرهاش هي كوم شارج. سينو الناس غيبقاو يحرقوا الضو ويديروا اون فان دو كونط يقول لك غندخلها في لي شارج ماشي مشكل غادي تنقص ليا ريزولتا. هنا لي زافونس او فورنيسور بايي بار شيك اكسيتيرا اكسيتيرا. هنا غير تسمع كلمه افونس راه ماشي شارج. شنو هي افونس؟ فين كديرها نهار كتبغي تعطي الافونس فورنيسور كديرها في لو كون ديال دو بيلون كونت بيلونسيال افونس او فورنيسور افونس اي كونت كديرها في 34 11 كيف ماشي شارج دونك اريا انتيغري كامله. لي بيناليتي بور ليفريزون تارديف دي مارشون. هنا الله يرضي عليكم ردوا لي البال واحد المساله مهمه. لي بيناليتي فيهم وفيهم كاينين لي بيناليتي مثلا خالف شي واحد القانون ديال الشغل، خالف شي واحد ما خلصتيش واحد الضريبه في وقتها، هادي هادو ما مقبولينش. الدوله كتقول لك ما خصكش دير اصلا داك الخطا، فما تقولش لي غادي نستافد من داك الخطا كوم شارج. نو الدوله شنو كتقول لك؟ كتقول لك هذاك الشارج ما مقبولاش، ولكن الا كان عندي بيناليتي سور لي مارشونديز ولا اكسيتيرا هنا راه مقبولين سو سون دي شارج مقبولين. كاين اللي غيقول لي كيفاش مقبولين تا هما بيناليتي؟ غنقول ليه الدوله كتقول لك الا كان ديك البيناليتي عندها علاقه بالبيع والشراء ديالك انت كتبيع واحد السيد تعطلتي عليه ما بعتيش ليه في الوقت فهمتيني حسبها لك دي بيناليتي ولا شي حاجه البيناليتي مقبوله سيدي فهمتيني يعني دوزها كوم شارج باسكو سا كونسيرن لاكتيفيتي ديالك ما عندي ما نقدرش نقول لك لا ما ديرهاش ولا. مثلا نعطيكم مثال واحد الشركه عندها ديال البني كتبني وتعطلات على الناس باش تليفري لهم السلعه، اذا الناس اللي غتليفري لهم ديك مثلا لي زابارتمون ولا شي حاجه غادي يحسبوا عليها دي بيناليتي يقولوا لا تعطلتي لينا دونك عطينا واحد هذوك لي بيناليتي سو سون دي شارج ديدكتيبل مقبولين. علاش؟ باسكو هاد الشركه اللي هي كتبني هذاك البروموتور ايموبيلي ديما عنده نفس المشكل دونك هذه سي اون بيناليتي اللي داخله في لو سيكتور ديالو. تري بيان. ابخي ملي كنصوبوا لو طابلو كيولي عندنا الطابلو بهاد لا فاصون كنلقاو هادشي كامل اللي قلتو لكم رجعوا ليه قيدوه غتلقاو هو هذا لا كوريكسيون. ها هي مره ديروا اغيتي باش تشوفوا لا ريبونس اللي عندكم هنا. غتخرج ليا في الاخر الريزولتا فيسكال هي هادي. دونك هاد الريزولتا فيسكال غنمشي نحسب عليها لياس شنو هي الريزولتا فيسكال نضربها في لوطو ديال لياس. هنا الريزولتا شحال عندي 675900. هنا خصكم تردوا البال على ان هاد العام لوطو ديال لياس شحال هو باردون. هنا الانترنت عندي شويه البيسي تقال باش نوريكم غير لوطو دو لياس. فوالا لوطو دو لياس الا كانت ريزولتا فيسكال قل من 300000 هو 10% ناقص صفر. الا كانت بين 300 ومليون هو 17 ونص فوا 22500 موان 22000
1500 سي لا سوم غادي يدوير يعني غنقصو. الا كانت كثر من 1 مليون درهم غادي نضربو في 31 ونقصو نقص منه 157500. تري بيان. دونك نكملو ابخي شنو عندنا من مورا هادي. غادي نمشيو ديريكتومون وغادي نحسبو الكوتيزاسيون مينيمال. كوتيزاسيون مينيمال باش كتحسب بالشيفر دافير زائد لي برودوي اكسسوار زائد لي برودوي فينونسيي. دونك غادي نجمعهم كاملين غنلقاهم عندي في لي برودوي الفوق غنجمعهم ونضربهم ب 0.5% غتعطيني هذه الكوتيزاسيون مينيمال. ابخي كيسكو جو في جو كومبار لياس مع الكوتيزاسيون مينيمال غنلقى لياس كبر من الكوتيزاسيون مينيمال. دونك كنقول خصني نخلص الكبير اللي هو لياس اللي هي 202 الف درهم. سا مارش باردون. مي قبل ما نخلص هاد الياس ردوا معايا البال وانا باقي 4 بوين مهمين. غنجي لا كيسيون الاخرى اللي هي ا بيي هي هاد 202 ولكن غنحيد منها اش كريدي دامبو ونحيد منها لي زاكونت. لي زاكونت شنو هما دي مونطون اللي ديجا انايا كنت خلصتهم دافونس ديال لياس. دونك غادي نقصهم وغادي نعاود نقص داك الكريدي دامبو. كريدي دامبو شنو هو؟ فوالا عقلتو كنت قلت لكم واحد النخيطه عقلوا عليها. هما هاد لي زانتيغي بروت غنرجع لهم هنا. لي زانتيغي بروت فينكم هما هادو شحال كانت 22400. دابا هادو بروت غنمشي غنضربهم في 20%. غناخد 22200 نضربها في 20% غتعطيني هاد المونطون هذا 4400. هذا واحد المونطون اللي ديجا قطعاتو لك البنكه ديجا خلصات لك البنكه واحد ماشي قطعاتو لك انت كتعطيك النت كما قلت لكم ما كتعطيكش 22200 كامله كتحيد لك منها 4440 كتاخذها كتعطيها للدوله. دونك نتايا ملي كتبغي تخلص الدوله لياس تقول لها راني ديجا عطيتك واحد 4440 على واحد البرودوي حيت قطعاتها ديال لا بنك. دونك كتحيدها باش كيخرج لك في الاخر 158330. هذا هو المونطون ديال لياس اللي خصك تخلصو. شنو خصك دير ليه؟ غتقسمو على 4 غتخلصو فورم دي 4 اكونت. ما مارش يعني لو بروميير اكونت لو دوزيام اكونت لا باردون اش كنقول. هذا هو المونطون اللي غتخلصو. خصك تخلصو افون لو 31 مارس ياك. ولكن لي زاكونت ردوا معايا البال. لي زاكونت الا بغيت نحسبهم راه غناخد هادي 200 لياس اللي خرجت ليا لياس. ركزوا معايا الله يرضي عليكم. لياس ونضربها في 25% ولا نقسمها على 4 وغنبدا نخلص الاولاني قبل من 31 شهر 3 الثاني قبل من 30 شهر 6 30 شهر 9 31 شهر 12. ça marche. Donc d'ici là نكونوا سالينا la partie ديال الفيسكاليتي. je souhaite très bon courage et on se voit à la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.